الرز بالخلطة أو رز العزومات أشهر رز بيتقدم في أي عزومة، يزين سفرة رمضان. سهل جدا، تكاته بسيطة. هقولك ازاي تعمليه ويطلع معاكي مفلفل وخطير حرفيا. معايا في الحلة بتاعتي معلقة كبيرة من الزبدة ومعلقة كبيرة من الزيت، وهنزل عليهم بمعلقتين كبار من السكر وابتدي اكرملهم على نار هادية. معايا هنا بقى المكسرات بتاعتي والزبيب اللي عندك حطيه، فول سوداني ينفع، لوز ينفع، كل حاجة. حطهم في مية مغلية واسيبهم على جنب، هقولك ليه. كرملت السكر اهو، اهم حاجه ما غمقوش قوي عشان ما يمررش معايا ويغير لي من طعم الرز. غسلت هنا حوالي نص كيلو من الرز المصري، وهبتدي اشوحهم معاهم كويس قوي. اهم حاجه اكون مصفياه عشان الطرطشه والكراميل غلط بجد، بيحرق حروق صعبه قوي. وهنزل عليها بمعلقه صغيره من بهارات المشكله، وربع معلقه من القرفه او نص معلقه من القرفه على حسب ذوقك، وفلفل وملح، وهبتدي اشوح كويس قوي. وهنزل عليهم بشوربه كويسه عندي. انا حطيت هنا شوربه بط، تقدري تحطي اي شوربه تكون دسمه وكويسه، وشوربه مغليه. هحط الميه بمقدار يبقى اعلى من الرز بعقله واحده بس. هسيبه بقى يستوي على نار عاليه الاول لحد ما يتشرب الميه كلها، وبعد كده اهدي عليه واغطي الحله. انا ليه بقى حطيت الميه المغليه؟ عشان اقشر اللوز بسهوله كده، وكمان عشان الزبيب بتاعي ما يتحرقش. بصوا بمنتهى السهوله بسبب الميه هتقشري. انا كان عندي شويه لوز على بندق فايضين من رمضان فقلت احطهم يعني. هحط هنا معلقه من الزبده وهنزل عليهم بالمكسرات وهبتدي اشوحهم على نار هاديه، تمام، عشان ما تحرقوش معايا. بصي الزبيب مش هيتحرق هنا ولا اي حاجه، وهيكون الرز استوى معايا زي ما انت شايفه كده. بعد ما تشرب ميته انا هديت عليه وغطيت الحله لحد ما اكمل سواه للاخر. وهقدمه بقى، انا كنت عامله الفراخ المدخنه معاكم، واحط عليه المكسرات وبألف هنا.